عود الى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام. انظر الى سيدنا رسول الله. هو جلس، شعر اهل مكة كذبوه، اهل الطائف كذبوه. نعم. فاين يذهب؟ لمن يدعو؟ لابد ان يدعو الله. ونعم بالله. اللهم اني اشكو اليك ضعف قوتي. وهذه يجب ان تكون دعوة كل واحد فينا. والله يا ابني احنا الان كالايتام على مأدبة اللئام. نعم. تتقاذفنا العولمة يتقاذفنا شرار البشر، يريدون ان يستأصلوا شأفتنا وان يمسخوا هويتنا، ولكن بفضل الله هناك من ينافحون عن دين الله عز وجل. ونعم بالله. يعني تجد الانسان اصبحنا الدين يعاني غربة، واهل الحق يعانوا غربة، لكن لابد من الثبات. اللهم اني اشكو اليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. تخيل الرسول يقول هواني على الناس. اشكو اليك ضعف قوتي قلة حيلتي هواني على الناس. احوج الامة الان ان تدعو هذا الدعاء. يا رب. والله اصبحنا هينين، ليس لاننا هينون، لا، ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون، لكن الاعلون بالتطبيق وليس بشهادة الميلاد. نعم. بالتطبيق وليس بقول اني مسلم. الله سبحانه. يا اخي اصلي واظلمك، اصلي واغتابك، اصلي وانشر عنك السوء، اصلي واخبئ عنك اخبئ حسناتك على الناس واظهرك سوء واصغرك امام الناس. ما فائدة الصلاة؟ اشكو اليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. الى من تكلني؟ بالله عليك الامة الان ان لم تتكل وتتوكل حق التوكل على رب العباد، نعم. من ينصرها؟ من يقف بجوارها؟ سبحان الله العظيم. الله اكبر. الى من تكلني؟ الى بعيد يتجهمني. ماذا يقصد بالبعيد عليه الصلاة والسلام؟ هؤلاء اهل الطائف. ام الى عدو ملكته امري؟ هناك في مكة انا جالس وسط اقاربي ولكن اعدائي. يا نوح انه ليس من اهلك، انه عمل غير صالح. نعم. سبحان الله. مش ابو لهب عمه يقول له تبا لك لهذا جمعتنا؟ تجمعنا عشان تقول ان الله واحد واننا رسول؟ صحيح. ومن لحظات يقول له انت الصادق الامين. هكذا الفاجر لا تقول فيه. سبحان الله. الى بعيد يتجهمني ام الى عدو ملكته امري. ولكن راى الرسول ان حدة الدعاء عالية ضخمة. قال ان لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. يا الله. ان لم يكن بك عليه غضب علي يا ربي المهم ان تكون راضيا. ان لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. ولكن يقول ولكن عافيتك هي اوسع لي. عليه الصلاة والسلام. يا رب عافيتك تسعني، انا عبد. بهذا المنطق انظر الى اخلاص الدعاء من اكبر داعية عرفه التاريخ. اكبر يعني ارق قلب في العالم قلب سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. بهذه الرقة. ان لم يكن بك غضب علي فلا أبالي ولكن عافيتك هي اوسع لي. اعوذ بنور وجهك الذي اضاءت له السماء والارض وصلح عليه امر الدنيا والاخرة. يلوذ بوجه الله. تخيل هذا صدق التوكل من سيدنا رسول يعلمنا كيف نتوكل على الله، كيف نلجأ الى الله في الدعاء. لا ندعو دعاء المشير ولكن ندعو دعاء المستجد، دعاء المسكين المحتاج الى الله عز وجل. سبحان الله. اعوذ بنور وجهك الذي اضاءت له السماء والارض وصلح عليه امر الدنيا والاخرة من ان تنزل بغضبك او يحل بسخطك لك العتبى حتى ترضى. يا الله. يا ربي شكرا هديت قلبي، شكرا نورت دربي، شكرا شكرا يا رب.